اي الدرقات. شحال من وحده اتصلت بيا وقالت لك اخوتي، قلت لها نعم، قالت لك انا ما عندي قبول لا في بيع وشراء لا في جواج لا في عاد مع مجمعة مع العائله، كلشي يدوي، كلشي يتفق، كلشي يخطط، كلشي تلقانا ما تيديوهاش فيا وكلمتي ما مسموعاش. شحال خايبة، شحال خايبة ديك الدركه اللي تلقاها دايرها مجهود في راسها وغا كتدخل في وسط ربعه ديال الناس، كلشي كيهضر وكلشي كيسمع الا هي ما تتسمعش. خايبة. ولا كتكوني اصلا تاني ما مقبولاش الجواج، الخطيب يجي حتى لعندك بمو بتريكتو بالورد ديالو بسكرو بكلشي ليه، وفي الاخر ما يرجعش. المهم كاينه واحد الطريقة كانوا كيديروها جدودنا، جده مع جداك، سولي جداك الا باقا حكا سوليها، قولي لها هاجيك واش هاد القضية كانوا يديروها وديروها وديروها، وهي غتقول لك. كان جداك خويتي هويله وما عندهاش مع هاد الشيء وكذا وهادي، وتقريبا حتى مطلقه تقريبا. المهم خليني ندخل معكم في سميتو، نعزز عليك نعطيكم اي حاجة بطاقة ايجابية، وما تبقاوش تركزوا لي على ال style وعلى هضرتي كيفاش كنهضر، ركزوا لي على المضمون الله يرضي عليكم. المهم غادي تمشي لك عند العطار، العطار عرفتي كي داير، داك العطار اللي عنده الدنيا عامرة، دوك اللي عنقك، او تدخلي تلقاي عنده المحل قدو قداش شاريه بملايين، وعاديك السلعة اللي عنده هوك، وعباد الله هوك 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 هوك. خودي من عندو التيكا، ما تصيفطي امك ما تصيفطي اختك، بسميتك انت اللي غادي تشدي داكشي. قولي ليه عطيني خوك واحد 20 درهم ديال حب رشاد، وعطيني 20 درهم ديال الحرمل، وعطيني باكية ديال ديك التمر، وخوديها بسميتك التيكا وما تاوايش الله يرضي عليك. عطية 100 درهم واللي يرد لك خوديه وابتسمي ليه وقولي سي ربي بغيت نسهل عليك، هو غيبتسم لك وخلاص. لك كتعرفي سميتو محمد، سميتو من اسماء الله الحسنى، وحق الله ما نكذب عليك قبول اي حاجة من هاد الطريقة اللي غنقول لك بقاي غادا بها درجه بدرجة الله يرضي عليكم. هاتي خديتي حب رشاد، هاتي خديتي الحرمل، هاتي خديتي باكية ديال التمر، احسن تمره ماشي تبقاي تقتار، ما تعطينيش طاقة الفقر في داكشي اللي غتشري، حيت طاقة الفقر وطاقة الجوع وطاقة القهره وطاقة ما عرفت شنو النحس هي ديال عافاك اخوكي تا هو معاك، تا هو معاك، نقص لك نقص لك، انت راه تشري شي حاجة اللي باغا تستافدي منها وتبداي تديري ليا ديك الطاقة الخايبة، ما عنديش معاها من صغري انا والله. خذي لك داكشي عطية 100 درهم ونسايها، قولي اخوك عطيني ورجع لك الصرف، قولي لي شكرا وزيدي التمر وحب رشاد والحرمل. الله يرضي عليكم الدريكات صحاباتي، هذوك الدريكات زوينات اللي باقي جواج ولا عندكم عكاسه. اجيو عندي لهنا انا غنوريكم الله يباركم تتزوجوا، ولكن غتزوجوا برجال، ما تزوجوش لك بواحد داير بحال واحد وسيم. هذوك اللي عندهم نص رجال ونص رجالات واللي تيدخلوا اللايفات ويبقاو يطالبوا كذا، لا انا بغيت لكم سيد الرجال. اجيو عندي هنا. المهم ملي تاخذي لك هادو خويتي غديريهم لك، قسميهم لك على 3 الكموسات. عرفتي شنو هما الكموسات؟ كانت جده وجده كانت كتقولها وانا عزيز عليك داكشي كيقولوا جداوات. كتشدي لي خوتي زيف حياتي، كانوا نمشيو للسوق وشريو زيف حياتي، الله العظيم يا خوتي كونوا رجعوني عندي الشارفات، ماش خليتوني مع البرهوشات ما تيعرفوش شي يهضروا. غتشدي لك الزيف بحال هكا وتقسميه لك زيف حياتي، طراق بيدك هكا كاع على 3، وديري لك فيه الحرمل وحب رشاد وتميره، 3 تميرات، 3 الكموسات، 3 كاع غادي ديرهم يا خوتي تحت راسك، 3 كاع، 3 كاع مكا بالليل. في الصباح ملي تنوضي علقيهم لك فوق الباب، فوق شي لعيبة حدا الباب، تمشي عليهم وتجي عليهم وانت كاع غادا عليهم. باب ديال بيت النعاس ديالك، باب ديال الدار، باب المهم. سالو عندك 3 كاع غتلعبي لك كاع في 3 السواق يا الدرك. داير يا خوتي معزز كاع السوق، ديوني عاد شوية في السوق والله العظيم ونعاود لكم هادشي. السوق عزيز عليا. المهم تمشي للسوق اخوتي، ملي تدوري للسوق سيري لك البلاصة اللي فيها الرواج وفيها الفلوس، ما تمشيش لك مثلا حدا واحد كيبيع حميمصات وكل حدا، قال الله يسهل على الامور على كل واحد. المهم سيري لك فين دايرة الحركة وفين كاينه مزوهريه الدنيا، هاد البلاصة الزهرة ولا بلاصة الدايبيه ولا بلاصة، المهم شي بلاصة اللي وبداي غادا وتشتي لك في داك الحرمل، وبداي تشتي لك في داك حب رشاد، وهزي التمرة ماشي هما 3 الكموسات، الكموسه كل كموسه في سوق. وبالاخص لا مشيتي لكا سوق الخميس oui ولا سوق الجمعة، اي كاينه في خريبكه سوق الجمعة، كاين والله حتى كاين خريبكات. انا نفعتكم طلعوا الجمعة. يلا هانتوما بقيت ندكر عندي طانطا والله حتى عندي بني ملاش من سوق كاين تقريبا 3 نلعبوها في الخميس والجمعة، ما تلعبوش لكا في الايام الاخرى. وتحلي لك ديك الكموسه ملي تشتيها، هزي لك ديك التمرة السمينه وديك الزويبنه وداك الشيء ديك اللي فيها البركة اللي شريتي، هزي اخوتي وكولي وقولي بسم الله. او لوحيها تاكايا وبقاي تشتي، ماشي في بلاصة وحده تلوحي داكشي، شتي لك في بلاصة وكدي هي البلاصة السوق زاهره زاهره يا الدرقات. رجعي لكا خيمتكم. ملي توصلي خوتي للدار تاني ضربي لكا خميس اخر، سيري لكا سوق اخر ولا نفس السوق غاتي وكانتك. هو المهم عندنا حنا هو الرواج. ها منين خديتيها لك من عند العطار اللي مروج عندو الحركة، زدتي كملتي وجملتيها بكيتيها لك 3 ايام باش تاخدي الطاقة ديالك ديال الليل. ها الدرقات ركزوا معايا وخدموا معايا الطاندو، وبنهار تمشي وتجي عليها. يعني حطيها لك الباب ديال بيتك، حطيها الباب ديال الدار. ركزوا ركزوا ركزوا. عاد بداي معاك بالسواق، سوق الخميس ولا سوق الجمعة. يا خوتي ما عرفتش فين كاين هاد الخميس، انا كنهضر معكم وراسي دارع ونقلب على سوق الخميس فين جا. كتبوا لكا بغيت نعرف السواق، سوق الخميس سوق الجمعة. الجمعة كاينه في خريبكه، ضربوا ركبوا الدركات وطلعوا. لا حتى الدركات اللي في مراكش ولا اللي في فاس ولا هادي حداك شي جمعه عامرة سويقه سوق وكذا، سيري خوك. انا ماشي بشرط خريبكه نخليكم تركبوا على الرمل ديال الطرقان، لا. انا طانطو عندي مشى لكا حيت عرفت هذيك سوق الجمعة. والله كنت واحد النهار كنت بغيت نشري فيها واحد البلاد، حيت عندي امي الاصل ديالها مزابيه وعندي خوالي في خريبكه. ما نكذبش عليكم انا ما نمشيوش بعيد، انا نبقى دارعه معاكم ولا لا. وانا كانت قالت لي الوالدة وسميتو قالت لي ديك الفلوس سيري شري. هاو كانت سوق الجمعة شوية خارجه على خريبكه، قالت لي شري على الاراضي هناك وديري واحد شوية وبيعوا شري. قلت لهم لا، رجعوني لهادشي اللي كنت كنقول انا درعت. المهم ملي تاكلي ديك التمرة ديري تاني سوق الخميس ولا سوق الجمعة تاني سيري ثلاثة السواق. هاتي ساليتي تاعت الله، واش ما كاينش محسن من هاد القبول؟ عرفتي الدرقه والله وثم والله وثم والله، ويكون محبوس عليك الزواج، محبوس عليك البيع والشراء، محبوس عليك بنادم تتشوفيه، بنادم تيبدا جاي عندك وكخالاتك وعماتك وسلموا على هنا وهنا وتيكا ما بقيلاش مع هادي هكاك الرواج، هوك داك الرواج اللي في السوق واللي عند العطار هوك هوك. والحرمل عام الزينات هو وحب رشاد، والله ما نكذب عليكم. المهم التميرات. وكنت قلت لكم على قبول خر شحال هادي، هاو كانوا شي بعض الناس قالت كاتبين لي في les commentaires هبيلات، قالت لي خويتي، قلت لها نعم، قالت لي انا فين غنلقى البلاصة ديال النحل؟ إيه يعني فين كيربيو النحل؟ فين غنلقى؟ يعني اي بلاصة فيها العروبيه، في الالمان وكاين العروبية وفين كاين النحل، في ميريكان وكاينه. وشنو فيها اختي درتي واحد المجهود على راسك باش تنوضي تقلبي على البلاصة فين كاينين النحل، ديري راسك بغيتي تشري العسل وسيري لدوك الوريدات اللي حدا دوك البلاصة اللي النحل وتفي لقى الورد. داروا لقى فيها فيلم، ومني قلت لهم العش ديال النمل بالزربه لقاوهم، هذاك 7 العشه ديال الغيران ديال النمل لقاوهم. اما باش تجيبي لقى 7 الوريدات من بلاصة فين كاين النحل، لا العروبة كاع عندنا ويلي هوك هوك في المغرب يلقاوهم الدركات. تقولي لا تقول لك انا طالعه العروبة كاع، سيروا الفيني، انا راه كنلعب معكم حتى خريبكه. المهم الوريضات وهادو و700 هات، كنت قلت لكم ديروا يا ماء زمزم يا ماء ديال الشتا، قال ايما خلطي لك بهذاك الماء ورد وداك هذاك الوريضات ديال سميتو والعش وداك الغيران ديال النمل بحال هكذا، وديريهم لك هكا في صريرات، ديريها لك في حوايجك تحت مخدتك عندك في صاكك. حتى هذا قبول يا الدركات. ما انا ما فهمت فيكم والو، كنعطيكم جهدي معاكم ولكن تنصيبكم كتقولوا لك لا واش نديروا هادي ولا نديروا هادي. ها داك النهار قلت لكم غير النحاس، ها غريره ديال النحاس كيتباع في امازون، ها حتى واحدة اخوتي فين نشريوه؟ ها هو امازون، والله الا خديتو من امازون. ها النحاسه تا زوينة هادي، ها تا هي هادي راه مزيانه للعظام ومزيانه، ها هاك شفتيها وفيها شجرة الحياة. لكن خاصني ثاني ندير عليكم على درس هاد الشجيره ديال الحياة زوينة، طاقة كطاقه والله العظيم. اش الاولى وليت تنقول لكم ولكن ما تركزوش معايا والله. النمرة اللي حاطها لكم راه تنحطها في الوصف ديما، دخلوا لكا الوصف ودخلوا عندي الواتساب، عودوا ديروا فوكالات هاد الركات باش نفهمكم شنو بغيتو ونجاوبكم حتى انا فوكالات. الله يرضي عليكم. الكاتبة بزاف، وحده كاتبه لك دوك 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 دوك، اويلي انا خوتي غنجلس معاك نهار وانا نقرا هكا هكا هكا، هضري والله ديري ترند وهضري معايا. النمرة راه دايرها في الوصف. الله يرضي عليكم الدركات، غير باش نفسر لكم شي حاجة لما فهمتوهاش. هذه وحده ثاني تقريبا فهمتوا كلشي. ها وثاني كان الدركات هاد القبول ديال السوق والقبول ديال حويجاتك وكذا، ديروه الدركات اللي تيكون ما عندهمش السحر. مثلا انت عندك السحر ديال الدنيا والاخرة، عندك سحر تاع امك، سحر الرزمه، وعندك سحر كنتي كمخطياك الجاره ولا كذا ولا هادي، خاصك يا اختي تحيدي السحر وحدا ديري هادشي هادي، خاصك يلقاك صافي مصافيه. خدمي على راسك وسيري على راسك للسوق وسيري عادي وشري وقادي على راسك، ولا ما تمشي مع امك حنا مسكينه ما قاداش تحرك ولا هادي. ولا كانت شي جدك مطور على عزيز عليك تقول عقالات شيباني قالت اوه يا كنموت عليكم، فينكم فينكم. عندي صحاباتي بزاف شارفات، دوك الخفافات الخفافات كتلقايها لابسه قصنيطيره وتمشي تمشي لك للسوق وتمشي لك هادي ومقابلك هنا ومقابلك هنا. يا خوتي يعطيكم الرضا، منين تسالي مع بنات ولادك وبنات بناتك ديري في سبيل الله وعطي لجيرانك، الله يرضي عليك. راه الدنيا ما دايماش، حنا مخيمين فيها والله اختي لا مخيمين، شوية كل واحد يموت يزيد في حاله. يلا اختي ديروا في سبيل الله، صدقوا في سبيل الله، صدقي هادشي هذا قبول، صدقي. هاك بنيتي هانتوما في سبيل الله، هاكا الدركات واش يتزوجوا وديروا الولاد، ما حنا عندنا ملهوفات على الجواج. منين تبغي تزوجي تا هكا، منين نديروا هذا المجهود كامل، ماشي تاخدي لك شي شميكير ولا تاخدي لك واحد عايد يدار فقفك ويدير لك كل هذه. لا، ما كان الراجل، شوفوا تصنتوا لك الراجل اللي غادي اللي تبغيه تتزوجي به، يعني اللي تكون باغي ديال حياتك. سبقي تقولي بان هذا لا مرض واش غيقابلني ويطيب ليا ويشري لك الدواء. اما داك اللي غادي يدقدق ديال امك وما مسوقش لك ولا هادي، ما ديريش عليه هادشي اللي كنعطيك انا، كتسمعيني؟ والله يا باباك تنخرج من نتفك. المهم دوزو بخير، عصبتوني دابا.